Hello، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وتكونوا كامل في صحة جيدة يا رب. مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. اليوم يا البنات راح نديكم معايا جولة لجاردن سيتي. راهم اجواء رمضانيه بزاف بزاف شابه، la déco اللي راهي لتما vraiment تقدروا تجوا ديروا des photos، تصوروا، تاخذوا des souvenirs لتما بزاف شابين. Malheureusement كان بزاف غاشي، donc ما قدرتش نصور à l'aise، ما قدرتش نصور مليح. معليش، راح نوري لكم برك واش قدرت نصور، راح تشوفوا كلش. كاين تاني exposition تاع handmade، donc خليكم معايا حتى la fin تاع la vidéo. تاني راح تشوفوا سهره خفيفة هكا صورتها لكم تاع قاعدة شعبي. Donc نقول لكم تبعوا معايا la vidéo حتى الاخير ونتلاقاو tout de suite. Merci. وهنا اللي فيه راح نوريكم l'exposition اللي قلت لكم عليها اللي راهم دايرينها في جاردن. هنا راح نصيبوا عندهم pas mal de trucs، راح تصيبوا des brûleurs، راح تصيبوا شمع، راح تصيبوا des fondants، تصيبوا تاني des crèmes، des savonnettes، تصيبوا بزاف حاجات كامل handmade، يعني حاجات بزاف شابين، les accessoires، en plus des prix raisonnables على حسب واش شفتيتو. Donc نقول لكم ضربوا دوره، راهم حاطين normalement حتى la fin تاع رمضان، voilà حتى يخلص شهر تاع رمضان ان شاء الله. هادي راه وصاب l'attente. مليحة ها؟ Donc voilà les filles، درنا جولة خفيفة بجاردن. كنا حابين ندخلو quelque part هكا ناكلو، مع انا تشهيت كنافه، donc ما كاش كاع كيفاش، غاشي كبير. Alors بدلنا l'endroit، تفكرت un endroit واحد اخر وين يديروا كنافه وشحال هي في بالي باش نروح ناكلها عندهم. Donc رانا رايحين عندهم وراح نوري لكم المحل وين جاي هذاك le magasin، واسمه داماس. Donc راكم حين تشوفوه معايا. وهنا اللي فيه رانا عند داماس راح ندوقو كنافه تاعو، يعني دقتها elle est bonne. انا خديت تاع نوتيلا chocolat، bon je sais pas est-ce que c'est نوتيلا ولا non، بصح فيها شوكولا فيها pistache. قامتني ما قدرتش نكملها، كليت غير la moitié. Donc elle était bonne، ça va، mais j'aurais aimé لو كان دقت تاع الفروماج تاعهم باش نشوف صح اذا بنينه ولا لا لا. Donc voilà les filles، لحقنا لهنا la fin تاع الفيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. نتلاقاو dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. Bye bye.